أهلا يا برج السرطان. شهر يونيو جاي معاه طاقة عاطفية قوية وحساسية عالية، وهتلاقي نفسك بتفكر في البيت العيلة والمشاعر أكتر من أي وقت فات. الشهر ده ممكن يشهد تحولات داخلية وتوازن بين احتياجاتك الشخصية وبين اللي حواليك. هتحس برغبة في الحماية والرعاية سواء لنفسك أو للي بتحبهم، وهتكون أكتر حساسية في تعاملك مع الناس. يونيو بيحملك فرص للتقرب من اللي حواليك وترتيب حياتك العاطفية والمادية، بس محتاج تكون صبور وتدي لنفسك الوقت الكافي عشان تفهم مشاعرك وتاخد القرارات الصح. يلا نبدأ سوا نتعرف على تأثيرات الكواكب، التوقعات الأسبوعية والعاطفية والمهنية، وكمان الأيام اللي هتكون فيها نجم متألق وأيام محتاج فيها شوية هدوء. يلا بينا نبدأ. الشهر ده يا سرطان الكواكب بتركز حواليك طاقة عاطفية وحساسية عالية. الشمس وبرج الجوزاء لحد يوم 20، وده معناه إن عندك فرصة تركز على علاقاتك الاجتماعية والمهنية، خصوصا التواصل والحوار هيلعبوا دور كبير في حياتك. عطارد كوكب العقل والتواصل هيدعمك في إنهاء ملفات مهمة وفي توضيح الأمور اللي كانت غامضة، لكن خليك حذر في التسرع في الكلام، خصوصا مع العيلة أو الشركاء. كمان الزهرة بتأثر على حياتك العاطفية وبتديك فرص لتعزيز الروابط وتصفية الخلافات. لو في خلافات قديمة فالشهر ده مناسب جدا عشان تحاول تصلحها. المريخ ممكن يعمل لك شوية توتر أو نزاعات خفيفة، خصوصا لو حسيت إنك مضغوط أو متوتر. حاول تتحكم في انفعالاتك عشان ما تدخلش في مشاكل. زحل كمان بيطلب منك تتحمل مسؤوليات جديدة، وده ممكن يكون ضغط بس في نفس الوقت فرصة عشان تثبت نفسك أكتر في الشغل أو البيت. أما التوقعات الأسبوعية ومعانا الأسبوع الأول من 1 ل7 يونيو. بداية الشهر يا سرطان هتكون فرصة كويسة للتركيز على نفسك وعلى علاقاتك مع اللي حواليك. حاول تستغل طاقتك عشان ترتب أفكارك وتحدد أهدافك، خصوصا في الشغل والعلاقات. ممكن تظهر فرص للتقارب مع شخص مهم، فخليك منفتح. أما الأسبوع التاني بقى فهيكون من 8 ل14 يونيو. الطاقة هنا هتتحول شوية للبيت والأسرة. ممكن تواجه تحديات بسيطة في التواصل مع الأقارب أو الشركاء، فخليك صبور ومتفاهم. الوقت مناسب جدا إنك تحاول تحل خلافات أو سوء تفاهم بحكمة. أما الأسبوع الثالث فهيكون من 15 ل21 يونيو. فرصة ممتازة لتحريك مشاريعك وتحقيق تقدم ملموس، خصوصا في الشغل. عندك قدرة على التعبير عن نفسك بشكل واضح، وده هيساعدك تكسب دعم الناس اللي حواليك. عاطفيا بقى هيكون في فرصة لإعادة ترتيب الأمور مع شريك حياتك. وأخيرا الأسبوع الرابع هيكون من 22 ل30 يونيو. نهاية الشهر هنا يا سرطان هتكون في فترة هدوء وتأمل. ممكن تحس بحاجة للانطواء أو الراحة بعيد عن الضغوط. الوقت مناسب إنك تراجع خطواتك وتخطط للمرحلة الجاية بهدوء وثقة. أما التوقعات العاطفية بقى لبرجك يا سرطان في الشهر ده، مشاعرك هتكون في قلب الأحداث. هتحس برغبة قوية في الاستقرار والاهتمام بالعلاقات العائلية والعاطفية. لو مرتبط فالعلاقة محتاجة منك توازن بين العطاء والاحتياجات الشخصية. في فرص كويسة جدا لتعميق الروابط دي، بس محتاج تكون صبور وتدي مساحات للطرف التاني. الكلام الصريح هيكون مفتاح لحل مشاكل أو سوء تفاهم كان موجود. أما بقى لو كنت مش مرتبط يا سرطان فالشهر ده مناسب لو بتدور على علاقة جديدة أو صداقات تدعمك عاطفيا. حاول تكون أكتر انفتاح، والفرص هتيجي من أماكن مش متوقعة، خصوصا في محيطك الاجتماعي أو من خلال أصحابك. يا سرطان، خليك دايما صادق مع نفسك في التعبير عن مشاعرك، وما تخافش تطلعها بطريقة هادية ومتزنة. أما التوقعات المهنية بقى فالشهر ده يا سرطان هتحس إنك محتاج تركز على تنظيم وقتك ومهامك أكتر من أي وقت فات. الطاقة متاحة لكن التنظيم هو المفتاح. مهنيا في فرص جديدة هتجيلك في الشغل، خصوصا لو بتشتغل على مشروع جديد أو بتفكر تبدأ خطوة مهنية مختلفة. هتكون قادر تتعامل مع المسؤوليات بشكل أفضل، بس خد بالك من التفاصيل الصغيرة اللي ممكن تأخرك أو تسبب لك ضغط. أما الوضع المالي فهو مستقر، لكن مش الأفضل تخاطر بأي قرارات مالية كبيرة. حاول تخطط لميزانية واضحة وابعد عن المصاريف اللي مش ضرورية. ممكن كمان تستفيد من فرص صغيرة لزيادة دخلك لو اهتميت بيها صح. ودلوقتي هقولكوا على الأيام الأكتر حظ لبرجك يا سرطان. معانا أيام 4 10 16 22 و29 يونيو. في الأيام دي هتحس بطاقة إيجابية عالية
وده هيساعدك تحقق تقدم في علاقاتك وشغلك. حاول تستغلها عشان تبدأ حاجات جديدة أو تحل مشاكل كانت متوقعة. أما الأيام الأقل حظ بقى لبرجك فمعانا 6 و12 و18 و25 و30 يونيو. خد بالك يا سرطان في الأيام دي من التوتر أو سوء الفهم مع الناس اللي حواليك، خصوصا في البيت أو الشغل. لو حسيت بالتوتر حاول تهدي نفسك وتبعد عن المناقشات الكبيرة. وفي نهاية يونيو يا سرطان الشهر ده جايلك بطاقة عاطفية قوية، وتحديات هتخليك تفكر أكتر في نفسك وعلاقاتك كمان. رغم بعض التوترات عندك القدرة على تجاوزها بحكمة وصبر. ركز على تنظيم وقتك وحافظ على توازنك بين العمل والراحة، وكمان خلي بالك من صحتك النفسية والعاطفية. الشهر ده يا سرطان هيكون فرصة إنك تبدأ صفحة جديدة مع نفسك ومع اللي بتحبهم. ولو عجبتك الحلقة لايك وشير وسبسكرايب وتابعنا دايما عشان نكون معاك في كل جديد. واتمنى لك شهر مليان بالحب والنجاح والطاقة الإيجابية اللي تستحقها. باي باي يا أحلى نجوم.